الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين. وقال سيد المرسلين عليه الصلاة والتسليم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولغة أهل الجنة عربي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إخواني وأحبتي في الله، اليوم 18 من ديسمبر يوم عالمي للغة العربية. في البلدان العربية يتم الاحتفال بهذا اليوم بحماس كبير في رفعة اللغة العربية، لأن الأمم المتحدة والأقوام المتحدة أدرجت اللغة العربية ضمن اللغات الحكومية يوم 18 من ديسمبر. الحمد لله، اللغة العربية إحدى أهم اللغات الرئيسية في العالم، فهي من اللغات الخمس الأولى عالميا على لسان الناطقين بها. وكذلك اللغة العربية من لغات الست الرسمية المعتمدة في الأمم المتحدة إلى جانب اللغات الإنجليزية والفرنسية وغير ذلك. اللغة العربية من اللغات الستة المعتمدة الرئيسية العالمية الحمد لله. فكذلك تعد اللغة العربية من أقدم اللغات انتشارا في العالم، يتحدث بها أكثر من 400 نسمة في سائر الدنيا، يعني يتكلم اللغة العربية أكثر 400 نسمة. فكذلك اللغة العربية لغة تشرفت بنزول القرآن الكريم الحمد لله، وأكبر شرف لهذه اللغة تحدث بها نبينا عليه الصلاة والسلام، وكان يتكلم بهذه اللغة العربية سيد المرسلين عليه الصلاة والتسليم. إخواني في الله وأحبتي في الله، يكفينا شرفا قوله تبارك وتعالى في مدحة اللغة العربية بلسان عربي مبين، أي أنزل القرآن بلغة العربية بلسان عربي مبين. ويكفينا شرفا قوله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فكذلك يكفينا شرفا في مدحة اللغة العربية قوله عليه الصلاة والتسليم: أحب العرب لثلاث: أحب العربي أيضا وأحب العرب أيضا. فقال: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة أيضا عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله وأيها المسلمون، اللغة العربية ذات أهمية كبيرة لدى المسلمين الحمد لله، فله أهمية كبيرة عند المسلمين. ونحن المسلمون الحمد لله نتكلم اللغة العربية ونفتخر بالنطق بها. نتكلم باللغة العربية ولنا مفخرة عظيمة الحمد لله، نحن نتفاخر باللغة العربية. أيها المسلمون، في ديننا الإسلام لا تتم الصلاة التي هي أول فريضة وأهم الفريضة من فرائض الإسلام. الصلاة لا تتم إلا بإتقان بعض من كلمات اللغة العربية. الصلاة لا تتم إلا ببعض الكلمات العربية الحمد لله. إخواني في الله، اللغة العربية لغة القرآن والسنة، ولغة العلوم والأدب، ولغة الحضارة والتقدم، ولغة أهل الجنة بإذن الله. أنا أقول بعض الناس في الجنة إن شاء الله إنهم أيضا يتكلمون اللغة العربية، لأن هذه اللغة العربية لغة أهل الجنة. فلذا ينبغي للمسلم أن يعتني باللغة العربية ويهتم باللغة العربية ويتعلم اللغة العربية. وينبغي لكل مسلم أن يكون حريصا على دراسة أهم القواعد اللغة العربية الموسومة في بلادنا الباكستان
الصرف والنحو هي مبادئ وأصول أهم القواعد لتعلم اللغة العربية، ويجب علينا أن نقوم بترويج اللغة العربية وتعليمها، ويجب علي وعليكم وعلى سائر المسلمين أن يتكلم، بل يلزم التكلم على أنفسهم ليلا ونهارا في كل أحيان، لأن نبينا عليه الصلاة والتسليم قال بصيغة الأمر: أحب العرب أحبه. ويجب علينا أن نقوم بترويج اللغة العربية وأن نطقب باللغة. هناك يرد السؤال: نتكلم وكيف يمكن أن نطق بها؟ نعم إخواني في الله، قال الأذكياء وقال أهل التجربة: لا يأتي التكلم. أنا أستعج في بين الاتصال، في بين الكلام يأتي اتصال، فلهذا يتوقف الكلام. إخواني في الله، أنا أنهي الكلام برسالة عظيمة. إخواني في الله، فلنبدأ من اليوم تكلم لغة العربية. إن شاء الله بعد مضي عدة أيام سنقدر على اللغة العربية، وليس بصعب ولا مشكلة في تعلم اللغة العربية، الحمد لله، كما قال الله تبارك وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. القرآن في العربية، القرآن صعب، والعربية القرآن أستغفر الله، القرآن سهل جدا بل أسهل، وكلام القرآن أيضا عربي، فلهذا عربي أيضا أسهل. فلهذا سبب في هذا اليوم، يوم العالمي للغة العربية، أنا أريد أن أرسل إليكم رسالة مهمة وعظيمة لهذا اليوم، وهي تعليم اللغة العربية، وأيضا تعليم الأطفال. إخواني في الله أيها المسلمون، لا بد لنا التزام التحدث بها، أي التزام التكلم اللغة العربية مع الكبار والصغار، ولو كنا في بيت، ولو كنا في حضر، ولو كنا في سفر، ولا بد لنا التزام التحدث والتكلم والنطق باللغة العربية، ولو بفترة وجيزة كل يوم. خصصوا ساعة، فلنخصص 10 دقائق أو بضع دقائق يوميا لتعلم اللغة العربية. فكذلك إخواني في الله، لا بد لنا أن نعلم أبناءنا قواعد اللغة العربية أيضا، ولا بد لنا تربيتهم، أي تربية أطفالنا على حب اللغة العربية وإتقانها منذ صغر. حين نحن نعلم أطفالنا وأولادنا من الصغر ألفاظ اللغة العربية وبعض مفرداتها، فهذه الألفاظ ترسخ في أذهانهم، فإنهم يظنون العربية كلغة أمهم. ألا ترون إلى الأطفال كيف يتعلمون، كيف يقدرون وكيف يتكلمون وكيف يحصلون لغة أمهم؟ شيئا فشيئا يسمعون من أفواه آبائهم. الطفل الصغير هو يسمع الألفاظ والمفردات من لسان أمه، ويأتي يوم شيئا فشيئا حينا فحينا وهو يقدر على كلامه. بعض الناس وإنهم يظنون وهم يشاءون بأن يغلبوا ويتعلموا العربية في يوم واحد. الإخوة في الله، لا يمكن في يوم واحد. وبعض الناس وبعض الأحبة يخافون من الأخطاء، من الأغلاط، ولو بدأت أتكلم ماذا يقول زيد وماذا يقول عمر وما يقول بكر وأنا مبتدئ. الإخوة في الله، لا بأس من اعتراضات الناس، لا بأس من كلام الناس، ولا تخاف من لومة اللائم في تعلم لغة عربية. ألا ترون إلى الأطفال كيف يقدرون، كيف يتعلمون المشي؟ هذا
هل هو يقدر على التكلم في يوم واحد؟ ليس الأمر كذلك يا إخوة في الله. هذا الولد يقوم ثم يسكت، ثم يقوم ثم يسكت. أبوه يأتي ويقومه ويقويه ويعلمه كيف يقام. بعد أيام هذا الولد وهو يقدر على المشي. فالعربية أيضا كذلك. ولو بدأنا من اليوم إن شاء الله نحن أيضا نقدر بعد مضي أيام قليلة إن شاء الله. ففي هذا اليوم العالمي إخواني في الله، أنا ألتمس إلى الأساتذة الكرام أيضا أن يدرسوا اللغة العربية والمقالات العربية بأهمية تامة. والله أنا ألتمس إلى الأساتذة الكرام ويشوقوا تلامذتهم العربية. فكذلك أخيرا أنا ألتمس إلى المسؤولين الحكوميين، أي أنا ألتمس إلى أرباب الحكومة، حكومة باكستان، في هذا اليوم العالمي للغة العربية من 18 من ديسمبر، يجب على أرباب الحكومة أن يلزموا تعليم اللغة العربية في الجامعات كلها، في الجامعات الحكومة. الحمد لله في المدارس بيئة اللغة العربية موجود. العلماء والطلباء في المدارس الحمد لله إنهم يلزمون التكلم ويتعلقون باللغة العربية وفقا للدستور العالمي، لدستور المستقر 1973 عاما، يعني 1973. وفقا لهذا الدستور يجب على أرباب الحكومة أيضا أن يلزموا تعليم اللغة العربية في الجامعات كلها في سائر الباكستان إن شاء الله. ثم نحن المسلمون سنرتقي ببركة هذه اللغة علما وأدبا وعلوما في سائر العالم إن شاء الله. إخواني في الله، أنا أيضا مبتدئ في تعلم اللغة العربية، ولو أخطأت في جملة أو لو أخطأت شيئا أو أنا كسرت المفعول أو أنا نسبت الفاعل فاعفوني. أنا أريد أن تعفوني إن شاء الله. أنا أيضا مبتدئ، أنا أيضا طفل في تعلم اللغة العربية. أنا أيضا في هذا اليوم أنا أريد وأنا أعزم عزما جسيما إن شاء الله. نحن نحب العربية ونحن نعلم أطفالنا أيضا اللغة العربية من اليوم. فابدأوا وتكلم أنتم أيضا وعلموا أطفالكم أيضا. إخواني في الله، أنا بعيد من الجوال فليس لي ممكن أن أتعلم ماذا تكتبون. أكثر ما شاء الله إخوان يكتبون أشياء ولكن ليس عندي الوقت. حان موعد صلاة أيضا، ولو أخطأت فاعفوني. أستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم، والسلام ورحمة الله.